خلنا نبدي ويا علي هسه اشوف اسوي زلاطه. لا وقواك الله. احلى سفره اليوم ويا ابو الليل. احلى سفره والله. اي ومعصومه. وش حالاتي. هاي من العمر هاي. هاي صدق من العمر. اي والله. هناك الولد جاي يشوون. هسه اروح لهم. شلون هالزلايط؟ شيدك والله. والليمون هاي. عندكم بالليل. ومرجوج ذابينها بالشط الرجية. برجيه واللبن. اي شغله مرتب. اي شلون؟ وهذا البصل الاخضر. اي اليوم خلي يزويني فح اليوم. لك مقطع وياي قبل 9 سنوات. إيه؟ انا اغسل بالتفاح 10 تقول لي طالع نادر على امك. صور الجماعة اليوم، الجماعة مشتين تمن عشان فريج هاي. يا بنت خوش طبختوا تمه، بس الطعم المندي ما خليتوه. هذا المندي بس غير تحطوه من هذا الطعم. شوف هذا هو يسوي طعم المندي، هذا حطه. طيب معي خوطه؟ هو طعم المندي الاصلي. شنو علاوي شنو اليوم؟ والله ما فرج مشتهي تمه اليوم. تمن وسمك ونعومه. هاي سفرتكم وين يا ولد؟ سفرتكم سعيدة. غور الحمار الجبايش. زوين شو الاخبار؟ حمار الجبايش. وزوين كاسم ايش محتار بيها؟ شوف والله العظيم شوف معذبين احسن ما كاها زوين. يلا هاي ها صلبتوا صلب السمك. بعد ابو سمجي. صوادق شوف وجهك هنا، انت تي وجهك. صورت كلكم ما صورت مع الشباب طالعين بالهور، الاجواء الحلوة. بس سفره يعني مال عقال مو مال مجاني. ما دام جبت تمه سفره مرتبه. نغسل بالرد صوره صور برجيه. نغسل بالرجيه ويدق عليها. هذا المقطع اليمن على اليوتيوب هذا ينزل. بشرفك روح صور هذا صفقة على اليوتيوب روح. صورتي؟ هو زين على اليوتيوب نزل. بس عندك غاية منا. شيء اكيد. انا كنت بهاي المجمره. هسه شنو هاي الباكه؟ سويت؟ صاحبك ترمس خليته يسد قناته.